Salam alaikum, chers élèves, j'espère que tout le monde va bien. Dans cette vidéo, on va parler de la continuité d'une fonction en un point. Je vous donne une propriété qui est très importante. On l'utilise dans les exercices. Et bien sûr, on a besoin de connaître cette propriété pour passer les contrôles. Parce que la propriété fait les contrôles, bien les devoirs surveillés. Alors, dans la propriété, on dit que f est continu en x0. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Ça veut dire que limite de f de x quand x tend vers x0 égale à f de x0. F est continu en x0, c'est un nombre. F est continu en x0. C'est équivalent de dire que limite de f de x quand x tend vers à son nombre qui est x0, خصنا نلقاوها كتساوي l'image ديال x0. دونك كنشوفوا التطبيق ديال هاد البروبريتي في les exercices. Je vous donne un exemple. Exercice 1. Donc, je vous propose une fonction. F est définie sur l'intervalle -4 plus infini par l'expression de f de x, il y a racine 4 plus x moins 2, le tout sur x avec x différent de 0. Et on a f de 0 égale à 1 sur 4. La question c'est que montrer que f est continu en 0. Voilà. Je vais montrer que f est continu en 0. Il a رجعت لهاد هذه ممكن نعتبرها بحال ديفينيسيون ولا بروبريتي. إلا رجعت ليها f est continu en 0, ça veut dire que limite de f de x quand x tend vers 0 égale à f de 0. Donc خصني نمشي نتأكد من هذه، نمشي نحسب limite ديال f de x quand x tend vers 0 وخصني نلقاها كتساوي f de 0 ونكون جاوبت على السؤال. أول حاجة تنبداو بها الشيخ زلاف وبعدا سير حسب ليماج ديال هاد العدد هذا. هنا f de 0 من الأحسن حسب ليماج ديال هاد العدد هي الأول. بارفوا تيعطيوها لينا في لي دوني، بارفوا تنحسبوها، كنا تنعرفو نحسبو ليماج ديال العدد. هنا في لي دوني عاطيني اف ل 0 كتساوي 1 على 4، دونك نجي نكتبها ديريكتومون. ومن بعد شنو تنمشي ندير؟ تنمشي نحسب هاد ليميت، سا فو ليميت دو كوا؟ ليميت دو اف دي اكس. انا باغي نشوف لا كونتينيتي اون 0، دونك ليميت دو اف دي اكس كون اكس تون فيغ 0. كون كانت عندي هنا 1 ندير اكس تون فيغ 1، دونك هنا بغينا نبينو اف راه كونتيني في 0، دونك شنو درت اكس تون فيغ 0. هنا خصني نمشي نحسب هاد النهايه، بويسكو قال لي بين ان اف كونتيني اون 0، خاص هاد لا ليميت ملي نحسبها نلقاها كتساوي لي اف ل 0 اللي هي بالضبط 1 على 4. بمعنى خاص هاد لا ليميت خصني نلقاها كتساوي 1 على 4 باش نقول اف راه كونتيني اون 0. نتاكدوا ونعاودو اف ليكس. ها هي اف ليكس شنو تتساوي؟ 4 plus x moins 2 sur x quand x tend vers 0. فوالا كيف ما قلت لكم في فيديوهات سابقه، الكالكول ديال ليميت راه مهم. حنا عارفين الطريق، ولكن اللي ما عرفش نحسب هاد لا ليميت مشات ليا الكيسيون، خاصني نكون عارف لي تكنيك باش ندير الكالكول ديال ليميت. وهادشي راه شفناه، هادشي راه تلقاو في لاشين، خصص ليه واحد 2 فيديو فيهم جميع الحالات، يمكن لكم ترجعوا لهذوك لي 2 فيديو. دونك هنا شنو غادي ندير؟ اول حاجه اكس تنفير عدد، اول حاجه غادي ندير هنا نعوض اكس بزيرو هنا بزيرو، دونك فوق غتولي عندي جذر على جوج، جوج ناقص جوج زيرو، تولي عندي زيرو على زيرو. زيرو سور زيرو فورم انديتيرميني، الشكل غير محدد. ملي تتكون عندنا فورم انديتيرميني بلا ما تجي تكتب هنا زيرو تحت زيرو دير اف اي سافو فورم بلاش، ديريكتومون تي باس لا دوزيام ايطاب اللي هي انك تحيد لي هذاك الفورم انديتيرميني.
كاين عندنا نقدروا نفكروا في الفاكتوريزاسيون ونقدروا نفكروا في الكونجوغي. ملي تيكون عندنا الغاسين في لا بليبار دو طون تنفكروا في الكونجوغي. نضرب في الكونجوغي ديال هذا المرافق ديال هذا اللي هو شنو هو هاد الغاسين بلس 2. نعاود الكونجوغي ديال ا موان بي سي ا بلس بي، الكونجوغي ديال ا بلس بي سي ا موان بي، غير هذيك ا و بي خاص او موان واحد فيهم يكون بعدا على الاقل فيه الغاسين. دونك نكملو، غنضرب هنايا في الكونجوغي تولي عندي 4 plus x moins 2 fois le conjugué اللي هو الغاسين 4 plus x plus 2 ولتحت في الكونجوغي x 4 plus x moins 2 pardon plus 2 quand x tend vers 0. دونك ضربت الفوق والتحت في الكونجوغي. ملي تنضربو في الكونجوغي ديما التعبير اللي ضربتيه في الكونجوغي ديالي في الغالب تتحصل على ايدونتيتي روماركابل. هادي a moins b facteur a plus b, c'est a au carré moins b au carré. Racine 4 plus x le tout au carré moins 2 à la puissance 2 sur x facteur racine 4 plus x plus 2 quand x tend vers 0. Et par la suite x tend vers 0. هنا نحيدو ليك هاد الكاري تحيد من الرacine تبقى 4 plus x moins 4 وتحت x facteur 4 plus x plus 2. Voilà 4 مشات مع 4 شنو بقات ليا؟ بقات ليا x sur x facteur racine ديال 4 plus x plus 2 quand x tend vers 0 égale limite de 1 sur racine 4 plus x plus 2. وديما ملي تنضربو في الكونجوغي ديما تيكون عندنا شي اختزال وهادشي لاحظنا هنايا هاد اكس مشات مع اكس بقات ليا 1 سور هادشي اللي كاين هنايا. دابا نعاود تاني نعوض نشوف شنو يخرج ليا. الا عوضت انا بزيرو تولي راسين 4 سي 2 2 بلس 2 سي 4 دونك نوغا 1 سور 4. دونك شنو تنلاحظو؟ هاد الريزولتا اللي خرجت ليا هي ليماج ديال زيرو. دونك هذا تعني ان اي في كونتينيو. دونك شنو تنجي نكتب؟ دو بيان دونك limite ديال f de x quand x tend vers 0 شنو لقينا كتساوي؟ هي واحدة الأخرى لقينا كتساوي f ل 0. وملي تنلقى الليميت ديال f x quand x tend vers 0 كتساوي ليماج ديال هذا العدد ça veut dire أن f راه إلي continue en 0. donc f est continu en 0. d'accord. كل لقينا هنايا قيمة وهنا قيمة أخرى غنقول alors f n'est pas continu en 0. d'accord. غادي نعطي واحد ليكزومبل آخر إن شاء الله. exercice 2 on suppose par exemple عندنا واحد fonction définie sur R soit j'ai une fonction définie sur R par quoi voilà, je vous donne par exemple j de x égale 1 moins cosinus x au carré sur x à la puissance 3 x différent 0 et j de 0 égale 1 par exemple. La question G est-il continu en 0. les deux في التمرين الأول والثاني درنا الكونتينيتي ان 0. راه ماشي بالضروري ديما كندرسو الكونتينيتي غير في 0. كاين في شي أي عدد غير هنا بازار دينا هاد لي دو زيكزارسيس يهضروا على الكونتينيتي ان 0 سي تو. Voilà, ممكن نشوفو continuité en 1, 2, moins 2, moins 4, continuité en 1 sur 3, etc. Donc, فهي هادي. هنا شنو عطاني في هاد l'exercice 2؟ عطاني الفونكسيون ها هي فين هي واضحة. قال لي اسكو هاد جي est-il continu en 0 ça veut dire واش continue ou pas. هنا باش نعرفو واش continue ou pas شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نحسب لا ليميت ديال جي عند 0 ونقارن مع الجي لزيرو. إلا كانوا متساويين راه كونتيني، ما كانوش متساويين لي با كونتيني. فهمتوا شنو تندير؟ كنمشي نحسب انا نكتب انا الليميت ديال جي اكس كون اكس طون فيغ زيرو كتحسب هادي. وشنو تتحسب عاوتاني؟ تتحسب جي لصفر
الا لقيت ليماج ديال زيرو كتساوي هاد لا ليميت راه كونتيني، ما لقيتش متساوي راه ني با كونتيني. دونك اول حاجه نبدا بالجي زيرو، اون جي زيرو. هنا عاطينا لينا جي زيرو شحال كتساوي، دونك غادي نكتبها. بعض المرات ما تيكونش عاطينا، تنمشيو نعوضو وتنحسبو. داكوغ. ليطاب الثانيه شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نحسب ليميت ديال جي دو اكس كون اكس طونفيغ زيرو. شنو تتساوي؟ ليميت ديال واحد ناقص كونسينو ديال اكس الكل أس تلاتة وبيان كل أس اثنان على اكس أس تلاتة كون اكس طونفيغ زيرو. كوس زيرو راه هي واحد ناقص واحد صفر، صفر أس اثنان صفر، لتحت صفر أس تلاتة صفر، صفر على صفر، فورم انديتيرميني. فورم انديتيرميني. هنا خصني نشوف كيفاش نحيد الفورم انديتيرميني. هنا تنلاحظوا النهاية فيها الكوسينوس، حنا تنعرفوا واحد وعندي هنا اكس طونفير زيرو تنعرف واحد النهاية مرجعية فيها الكوس. هيا ندير لها تذكير هنا في هاد البلاصة هادي. الليميت ديال واحد ناقص كوس اكس على اكس كاري عن زيرو كتساوي واحد على جوج، كون اكس طونفير زيرو كتساوي واحد على جوج. إذا مادام هنا عندي كوسينوس في هاد التعبير وعندي اكس طونفير زيرو وعندي فورم انديتيرمينيت، دونك كنحاول نوظف هاد النهاية المرجعية اللي هي عندها علاقة بالكوسينوس. كيفاش نوظف هادي؟ ندخلها هنايا. فوالا. دونك شنو نقدر ندير هنا؟ نقدر هنا ندير ليميت ديال ان موان كوس اكس تو او كاري، ولتحت شنو غندير؟ هنا هاد اكس على بويسونس 3 غنضرب الفوق فوا اكس ولتحت فوا اكس. إلا اختزلنا ب اكس غنرجعو فين كنا. داكوغ. علاش درت هاد الاجراء هذا؟ شوفو معايا مزيان. هنا هاد اكس غنضربها في اكس أس تلاتة، اكس غنضربها فيها، دونك شتولي ان موان كوس سينوس اكس الكل أس اثنان. علاش؟ على اكس أس ربعة، وهادي اكس نخليها في بلاصة. إلا عندي باغ اكزومبل ا على بي فوا سي، سي على دي، راه إلا بغيت تكتب مثلا بي تضربها في دي و سي تخليها، دير مثلا هاك بي دي فوا سي تتبقى صحيح. هاد الكتابة نقدر نجي نكتب أنا على هاد الشكل، ضربت هذا في هذا وهذا خليته في بلاصتو وهذا خليته في بلاصتو. كاين اللي غادي يقول لي كي درتي انا عادية. تخيل عندنا هاد الكتابة هادي هنا سي على واحد، إلا ضربت سي في ا وهادي في انا رجع غادي شحال تولي عندي ا سي على بي دي، وفعلا هادي إلا حسبتيها راه هي ا سي على بي دي. يا بخي شنو عندي؟ اكس طونفير زيرو. هنا هادي نقدر ندير لها هاك، ندير كلشي داخل أقواس، تولي واحد موان كوس إكس سور إكس أو كاري لو تو أو كاري. إلا فرقنا هاد لو كاري الفوق لتحت تولي عندي نرجعو فين كنا إكس على بويسونس كاتر، وهنا تبقى لي عندي أو كاري. داكوغ. دابا شنو تيبان ليا؟ هادي راه واحد النهاية مرجعية هي اللي هدرت عليها. دونك شنو نجي نكتب؟ نكتب واحد على جوج أس اثنان في، وهادي النهاية ديالها عن زيرو راه هي زيرو. هادي بلا نحسبها، عدد مضروب في زيرو شنو يعطيني؟ يعطينا زيرو. داكوغ. يمكن لينا الله يرضي عليكم هاد الباساج هذا راه نقدرو من هنا ديريكتومون نجيو نكتبو هادي باش منضيعش الوقت. هنا ديك لا بويسونس 4 راه بحال عندك اكس على بويسونس 3 فوا اكس. الا تختازت اكس مع اكس وبقات هنا اكس على بويسونس 3 نرجعو فين كنا. وهاد الباساج هذا نقدرو كاع منديروش، هذا من هنا ديريكت نجي نكتب هادي ونكمل. فوالا راني وصلت هنايا. من بعد شنو غادي يولي عندي؟ دو حنا باش تكون هادي كونتينيو خاص جي لي زيرو. ملي حسبت جي لي زيرو حسبت هاد لا ليميت، خاص هاد القيمة اللي كاينة تكون تتساوي هادي. حنا ما لقيناش متساويين، دونك واش جي كونتينيو هنايا؟ جي ني با كونتينيو. دو شنو غادي نكتب؟ ليميت ديال جي دو اكس كون اكس طونفيغ زيرو ديفيرون جي دو زيرو كتساويش ليماج ديال زيرو. الوغ بيان دونك جي n'est pas continu en zéro. Voilà. Donc, tous mes chers élèves, nous avons les deux exemples
تكونوا استفدتوا منهم وعرفتوا التطبيق ديال هاد البخومييغ propriété اللي هي هادي f est continu en x0 ça équivalent de dire limite de f de x quand x tend vers x0 c'est f de x0. دونك هادشي اللي كان في حصة اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.